خلاص صار كلش مو خوش ادمي، انا اعلمه. هلا اخوي، اهلا وسهلا، استريح. اوه هم جا هذا العكره، لا هلا ولا مرحبا. ما اريد استريح، انت ما تبطل سوالفك هاي تعبانة؟ خير خويا، شكو؟ شكو؟ ليش طارد مهدي بالشارع وما تقبل ترجعه؟ ها؟ خويا تعبني ويوميا جايب له طلابه، حتى ذاك اليوم رمى واحد بالمسدس على مو طير وهم زين ما قتله. اي شو تريده؟ جبان مثلك؟ يا اهل يجي دمغه؟ اي والله عاشت ايدك، خوش رزاله، بس كون يحس. شوف لك هسه تروح تدور عليه وترجع على البيت، عرفت؟ اي خويا صار. يلا وانا راح اقعد هنا انتظرك. مو انت شو قاعد اقول؟ قوم سوي شاي. اي صار. اقول لكم قوموا يلا حتى نروح نشرب، اليوم قعدتكم علي. اقول لكم عوفونا من الشرب اليوم، احنا لازم نطور شغلنا ونوسعه. شنو نتطور؟ هسه اللي سمع يقول عندنا شركات، هو احنا حرامية. ولك انت غبي، احنا بدل ما ضالين نبوق دجاج ودراجات نطور من شغلنا، نقوم مثلا نطفر على بيت مال واحد طاق نبوقه، نطفر لنا على بيت.